روح روح. السلام عليكم، واش خاوتنا؟ j'espère تكونوا واش ملاح. l'équipe؟ رانا مع الجماعة سكوفاتش، كساروس، فورسيك، ومعكم دراكاري كالعادة. رانا مع donjon، واش ما ال donjon؟ خاوة. اسمه Dark Heart Thicket. رانا معاه، راكم تشوفوا في mode héroïque. ان شاء الله تعجبكم l'épisode تاع اليوم. انا بزاف رسميين واقع. انا فوق اللازم يا اخو، راك شغل ال intro تاع سميرة تيفي يا أخو. هما جارات. ان شاء الله للراد، علاش لا. اسمعوا، عندنا هذاك الكريم ما راهوش، ما جاش باش يتمسخر، راه هم على بال. Oui، واش راكم تريكورديو يا في ال DPS؟ يا خو عندكم DPS، ساعات ساعات لينكي واه. انا ما عندكش ال recount. مانيش ما كيفاه. بعدين c'est pas professionnel. راك تعرف كي نكون tank يا خو نبهدل روحي برك. والو DPS. اصبر اصبر، راني جالس. راني لاقي اليوم. في ال début تاع الفيديو بدينا بال lag، راكم تشوفوا كالعادة فرعون الخاوة. انا مسكينة يا اخو، على ديما فرعون. اسن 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 اسن. هيا راه. نحن اوه اصبر، بدنا مازال ما جوتت والو يا كما تشوفوا تكساروس الخاوة. ها بليك ني ترونسموني والو انسبكت. شتو يا ليك شوفوا شوفوا خاوتي. personnage boutique يا اخو. وراه ديروا معاه سيلفي. بس ما فيش لاتات. ديروا معاك سيلفي يا. راه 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 c'est c'est bon bon. يولي. صافي. هاي. هذه حطوها في واسمها هاد. يو خلينا نتصوروا معاك يا هذا جنب الكريم. اصوروا من بعد، روحوا تصوروا مع هاد l'ours هذا لو يحقر فيا الخاو. ايا لاقي ويا لاقي. هذه لازم تغنيها الفرعون الخو. صاو لينا نكلاشيو بزاف فرعونية لازم. حقارة. قبضك مايكل جاكسون. اش دير la connexion تاع الجزائر راك تعرف ليست في المستوى خلاص كما يقول لك. وين يا اش هك؟ عندك. كما نشوفوا الخاوة les trash جايحين بزاف في هاد donjon. وين تراش تلقى trash؟ زيد البل. جايحين تاع ما يبانش في فيديو زيد ولا؟ قرصات بل. شوف. صح، وقال لك يا اني لوتيت واقيلا تاع ال artifact power. اوه ديك النعمة. اها. relique بلا ما نشر لكم ما تاع الفلوس. اسمع، كي نلحقوا لهذوك les trash قبل ال boss الاخراني afficher DPS يا اخو باش يشوفوا باللي ما كنتش نتمسخر. صار عليك نسنا فيكم انتم تلنكيو. هاي ومن خاصي برك ذاك سارس. هاي ومن الخاوة نحن نخرج من ال trou هذاك. هاي. تبو. تبو هذاك. لا أوه. تنجوز. نقدروا نستعمل بقرا وش. اتحرك هذاك على الدرجة. كيكة كيكة. جوالية جوالية. اوه مجاو الغاش. دربان. خلاص ما عليا كاع. اوه اوه اوه. انا généralement كل حالة مخلطة هير كما يقول لك. يا tranquille يا. انا دائما تتخلط. هذا هو ال donjon. اذا ال donjon علينا معاها كامل الرد كيفاش؟ that easy. عندك الرد يجوز normal. كبر من الطريق هكا. فوسيك بلا عقل. اصلا ما زودونيش بالماكلة يا. هذاك الشاف تاعنا يا خو، هو الشاف. نسيت يا. DPS مليح من بعد. وزدنا جبنا واحد اخر. اسمع، ما نقدرش نزغط نطول باش نافوكي. DPS من بعد ساهل، من بعد انفوكي الماء. هذا هو. يا اخو يدير عليا pression. تقنية بستيت. صرف ما كنتي يا. هذيك الماكلة يا اخو. اتهلاو لنا في الليل تاعنا الخاوة. والو ما كاين والو، خو نضل نشكي انا. او سكوباتش او فوق راسو normalement زاوش. Mana هاوليك بودينغ. اللي فوق راسو. كيفاش تقدر تخدم بودينغ بال mana؟ هاي راه. طلع سؤال في محله. انا لا، ما خاطرني قالوا. نحفظ القفله برك يا. حتى انت ما تسقسي لي شاف يا خويا يعلموك. راح برك. انا ولينا لهاد ال boss عباك نلحق لهاد ال boss نكره حياتي. انا ديما شغل. لا غير باش ديما يدير زعما ال boss هذا. Suspense يا. لا vraiment والله غير لعبت على ماشي question parce que واعر ولا parce que كيسي شغل مدري. Tank يحس روحو بالون هنا يا خو وغلام ملها يا اخو يخرج ال touche. بالون هاو بال ارسنال كي نخرجوا من هاولي. بولا. بولا. على بالو. هاي نغلبو هاي. ولا راني شاعل يا. ليك راه يحقر فيهم يا اخو. شوف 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 يحقر فيهم. هيا راه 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 دماوي دماوي. هاوليك. بيال. مش بيال. ما انا بدينا بسم الله. شنو بسم هاو البيا. يديك. Premier tir يا اخو coup franc هذا. اها زاد دخل عليا بالدماغ. اسهل reprise. شو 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 قلت لكم. شوف عشاك حقروا يا اخو. راك حقروا. وراه لاحق لك سكساروس يا اخو. ليش صار طروازي؟ شكون هو الاول؟ شو ما تراني. حسيت لك واش ما انت درنا يا اخو قاعد DPS كل poteau يا اخو. خليها في هذاك ال secteur تاعك. كرني في تاع الامان خاوتي. Oui خاوتي كيما راكم تشوفوا رانا كملنا ال boss الاول بالساهل. هاي ال next boss ان شاء الله. خاوتي علاش؟ السلام عليكم خاوتي، رانا ولينا ال deuxième boss. هذا هو ال boss. هذا هو كوبينا mais normal. اشهار. انا مع les trash دوك. باكي تشوف les trash انت. بقات ما كان لا تعاود الاسامي عرفت. انا بعد trash اسمهم فايتون بلوسوم. عندهم شحال؟ قولهم 2000 K PV voilà. راح يكاستيرو باش C'est un combat intense يا اخو. شتي يا اخو؟ لازم لا تدوجي، les boss ولا les لازم trash يا اخو. لازم تكلاكي les CD. عبدوس كيما دوكا مع بزعزاد باش يمشي voilà. فايدتها او تاع دار واحد سمير. تكنيك باش تعاونوا يا قروي. هذا يا كيف وما راوش يا قروي. Oui رايح كاع l'aggro تاع سمير. انا عاود حكمنا كاع l'aggro. دنياهم دنياهم. نحن نستناهم. ها هيا بسم الله مزادوا تستنى. عندك stun شام. عنده stun لو تتعرف زرقاء. Stamina. اوه خلويه هادية. باه نبعثها لل warrior. شنو؟ كيف يا Stamina critique mastery. شي السيد full زرق يا اخو. عنده 1867. تما عباك عيب واحد يربح. مع كل احتراماتنا اللي قريب صح دائما اللي قريب محقورين. مسخر يا اخو راني 850 level و الله يبارك. وما يا ربي ما ماشي كيف كيف يا اخو، ماشي كيف كيف. هادو هما اللي قاريين المحقورين يا اخو. محقورين يا اخو. محقورين من PC باي كله. PC العشرية السوداء. ايوه. دخلوناش في ال politique رحم باباكم. ها جينا نحيو على بالنا. وين الناس يحبوا ال politique؟ الناس كاع des politiciens. Les Algériens معمر قلبهم غير على تعرف على واش. فليكسي. راه. هاي. كان راح ندخلوا لل boss. هاو ال boss الخاوة جاي شغل شجرة هذايا. هاولي. بالها ريدوتا. لا ريدوتر تسمى. عرفها يا عرف لها ريدوتر يا اقرا. عندك اقرا. كما قال بقر. عسر واحد فيكم تاني هذوك يحكموكم. كاش بيال. فكروني. يا خو. ارمي حجارك. حقني روطار. علاش يا اخو والله غير دائما يلعبها لي DBM يقول لي بلي كونكو بقى ام عليا يا عبد. هاي la zone دوك نجي ادنا وليا. اخوك يا اني جاي نحيهم. اني جاي نحيهم لك يا. كان جانا قريب. الله السلام عليا يا اخو راني نهيلي بزاف. ورا ما نهيلي. c'est bon تنحاو normalement عليك. هاو الفنية. اوه معاك. راك كاري يا. هذا حبيبنا. بقات نرميلو الماء هذا دراكاري عباك. قوليش فاتني دوكا. قول ما. اوه جيجي الخاوة رانا. قولوا تتعبسها تيتون فورج ميتيك. هادي اسمه ريليك سولباوند. شوية حوت. تاع واش؟ لايف. نورمالمون لايف تاع لي هيل ولا؟ لا لايف ما دابك الا قدرت تمدها لي يا نسحقها. انا ولينا انا رايح نطريق لداني بوس. كاين غير ثلاثة. كيما هاد البوس اللي انا رايح ليه normalement يبان في ال raid تاع ال nightmare. عريس برك يولي ماشي شباب. زافيوس هكا. زافيوس. normal يجوز يا اخو نحقروه هنا ونزيدو نحقروه في ال raid. تغمض العين ولا بطلنا؟ او قيسوه. يتقاس. كيما هاد الفازة تاع اليوم يا خويا اذا حبيت شغل هما كاع راهم عليا فاهم بصح برك يصوتوا عليكم بعد يعاودوا يوليو على بالي يصوتوا عندك ويعاودوا يوليو. كي كاين problème تاع aggro راك تبهدلنا لهنا عبد. كيما درنا فا واحد الوار الصباح يا خو over هيليتو اكثر من ال tank يا عاد sûrement صاروح. علاش ما سمعتوش؟ قال لك هذيك التكنيك تاع ال démoniste اللي ياكل روحو يا خو باش يطلع ال mana، قال لك داروها لكاع les classes DPS يا خو ما ولاوش يعصر وحدهم. مع كل احتراماتي للوار فيوري. سكيل. الله راه يحرش لي وار يا خو. الله عليك هاي سبامي يا خو sérieusement شوف اذا يدير تكنيك من غير شوف اذا يدير تكنيك من غير هذيك شوف. انا كي نشوف وان désactiver ال son يا لا راني حاب نلعب guerrier غير باش ندير هذيك التكنيك. ما تفهمش انا اللي كنت ندور هكا كي بال war تاعي. انا مالي كنت نمشي ونديرها ولا اسلام في PC ها كان يطلع DPS بعدك. اسلام ان شاء الله يكون معنا في فيديوهات واحد اخرين. شكون هذا؟ اسلام يا خو بال perso شنفاره. اوه زاد برح كلش زيد اعطي لهم l'adresse. شكون اللي ضربت الحملة يا اخو؟ لا ما normalement درت واحد السيدي شي CD ترينكات يزيد كيما شفت سوري حشمت تجي مع خاوتها. راكاري كيما تقدرش تشدني قول لي برك هذا ما كان باش الا باي تعرف روحك تروح. هذا من انا ماركت بلي السيد عنده le même nom que دراكاري. شكون؟ روكاري. اقسم بالله ما انتبهت له روكاري. بويا عنده بس يخوف يخزر فيا يا اخي. مربع. راه هنا كابوس الموت. ما ان الاخرين اللي جزناهم دوك شوية صعب. اوه اوه. شكون شاف 1000 K DPS par seconde؟ وجدوا برك الكيكي يا خو، la fin تاع ال donjon. الكيكي وجدوه la fin تاع ال donjon، وما نساوش سيلفي برك هذيك الاخر تاع كي العادة. Non تاع كي العادة. هاوليك انا ال dernier boss هاوليك كلافيوس. اها اوه فقدناه، فقدنا واحد. نشوف شكون اللي فقدناه. الله يولي او عاود ولا علاش منشرو فيه؟ علاش؟ سبحان الله، غير راحت له ال connexion هضر واحد في ال world واسمه يلاقي. هاوليك يلاقي للميتين. هذا ما نحس باللي capable يكون algérien يا اخو ولا algérien. شكون حيقول لك يلاقي؟ يلاقي انا ديباك. dédicace لخاوتنا التوانسة والمراكه وكاع les Africains. تحية كبيرة لزيمبابوي اللي ربحونا في la Coupe d'Afrique الاخرى. c'est pas sérieux كاع. ماهوش معانا في مازال دوك يعاود. هاي اللي كيديوها هاي. اصبر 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 اصبر، السيد راه يحوس عليه. وراك ولدك صاروس يا ماكش في ال groupe؟ سبون خرجت من ال groupe. كيكي عاودوا inviter وه. شديت معاهم وحده 30 secondes. Non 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 non، عاود inviter ه، عاود inviter ه، تقدر ت inviter ه. طب ما يقدرش يجي لهنا. يقدر يجي. cannot find player جلاكساروس. déconnecté. Invited. يا accepté. قدرت تجي؟ Oui. او جا. خوتي كيف سمحوا لنا على المشاكل اللي كانوا عندنا على جال bien sûr ال connexion DZ. قلنا باللي الله غالب، تقولوا كان جينا في بلاد واحدة اخرى ما يكونوش هذا النوع نتاع les problèmes. نعاود نولي لكم ونقدموا لكم كاع اعتذاراتنا. معلومة مفيدة، هذاك سكوفاتش اللي كان فيه دوك ولا فروس راه. هيا بسم الله، هاي باش ما تقولوش تبدلوا ولا همبرستي. بركي تشوفوا كش عفسه ندارت على من دارت. اقعد اقعد اقعد، ما يقدرش يتكاسل. او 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 يهبط السحاب بشوية كاع وكلش. او يهبط بشوية كيما كوفاتش تنا اخو. انت سي لونسا يا لا لا اروح عليا عليا، اروح اروح. ضربني يا اخ. هادي عفسه mais sais pas شنو. يا بدا تزغد وتهرب. يلا ولك عادهم برسالة جالهم يا بيالي، واذا ما بياليتوش بيالي. بيالينا صافي لونطون. اسمح لي mais ما حبيبنا هذا ما يسكيفي والو. روكاري راه normal، هما دوك نكملو اللي كيديرو. لاقيت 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 لاقيت. معليش normal. اصبرتو puisque لاقا هنا نديرو حل واحد اخر. واش ضحكتي له؟ ما تقعدوش قدامنا يا اخو، تنا عبد. ما عنديش كيفاش ندير يا اخو، راني نهرب ماشي انا راني نجري. دور cercle، دور cercle، ما تدورش في الوسط. خليها دور. شوف هاي سبقت لي déjà وحده. خلاص يا اول بتاع هذا كاع كيسكوفاش دورها. صح apparemment جيب شوية moins زيتيك. او راني deuxième. وين فوا؟ Normalement هنا c'est bon، كمل اللي كيداه. Easy. هاي جوزنا normal. Heroic مسح علينا. هذه كلمة اخيرة كما مولفين تقولوا. ميرسي، كيما قال حبيبنا، it's been a pleasure. سكوفاتش. اه، ميرسي عليكم l'équipe، وسمحوا لنا على التعقيدات اللي صرا. سيساروس. الو. سيساروس تبدا ربي عنده مشاكل تقنية ولا راك هنا؟ انا هنا. انا نقولها في بلاصتو. آه. Merci malgré انا بقرا mais merci. المهم خوتي، بارك الله فيكم على المشاهده، وان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. السلام عليكم. عجبتني.